قاعد حتى دروك باش يجي للخدمة وانا نقعد شاد كرشي. ايوا سقسيني اسم صرا. اشو ما تقولنيش انا يحكموك. كنت في station واقف، حمعني حرومي بلا ما نفيق نقبتو بدماغ. انت وليت تنقب بالدماء. يه. بركة ما تقلي سياد كي تعلموا في ال métier وانت تصنع وتطلع في القوالب. مازال حال سي اسي. شو في بلاد سوايا وما تعرفش ساعة يا جدك، راك في la Suisse اليوم السبت، راك مقلب القرقة راه واجد، القنين sauté بالدشيشة طابت، وسيدي خاي يقول لك مازال الحال. هذه طيبة بالخليعة هذه. ارجع اسلع قلم محمد النار. صاحبي شد la droite نتاعك. او بن عمي وين راك تلقى هذا الرزمه؟ وقيلا déménagيت. يصب علي كاع ما يربح شابو يا خي. ارجع ارجع، راك رايح البيت الغسيل ياك؟ اسنى نعاونك، اجبد à gauche وروح نيشان، هيا طريق الصد اللي ما طرد. ايه دايما الله. هو pardon. تونسي. اشني هو يا سيدي؟ قلني وين شت انت décongelé والباجو في بيت الماء؟ هذا هو الباجو. هاد الخطرة راك باغي refouler ونال زغنغن. سي قاسي يا عمي قاسي. احكي. اضرب لنا حطه في الضوء. نضرب الضوء ونطفي النار. يعيشك يا بابا. dégage. اقمت روحك راك تفردي المرقاز. حبيت نجرب اومليت بالباجو وكستقسو بالمرقاز. والله ما تحشم، عافنا يرحم بوك. باهي. Saloperie على بها ما يشتكيش على prime de panier يديها direct. لو كان تاخذ رايي اليوم لحد تروح téléphoner للبلاد وسقسي على الشغل. ايوا باش تقولي téléphoner ومشيت تسقسي على باك وماك تقول لي سقسي على ال devise. وعلاش رانا هنا؟ على باك وجد يماك. الناس بحالك راهي تبني وتالي في البلاد وانت بغيت دير كي هذا الكافي. شوف يا رحم بابا كيفاني بالسيجار يديه محروقين. شوف ديك الكمانة واش بيك تشوف فيا؟ بغيت تاكل ليه؟ يا اخي مقلط يا اخي. مرحبا سي الكانون. قينان ولد الجبلي. ما نقينش مليح. مرحبا بنا عندكم. راك تلف سي قاسي يا ولد بلادي. ها. ايه شكون اللي ما يعرفكش؟ انت مجوين تيزي. واش من تيزي؟ تيزي وزو ولا تيزي معسكر؟ المهم تيزي وزو ولا تيزي نتاع معسكر، حنا كاع ولاد بلاد. والله يرحم ذاك الفم بقرموده. هادي فانطا هادي ما سمعتش انا هاد الهضرة. تعرف هادي النغمة كي تدخل لي في عروقي يولي. قول لي انا خيك مازال تخدم في ذاك ال restaurant. واش تراك حاسب بغيت نولي directeur نتاع بنكا؟ شوف اسيدي شوف، راك نعم. تعرف وين تحط روحك اخو. ذايق لنا اسي قينان. حك تربح. اودي عيت ما نحكو نخباش. مخبرك يا ولد خويا ونفهمك الخبيشه راه عندها حكمه. ورينا هاد لابسه. راهم تحتك الحبات. كل لعبه بلعبه واللعبة مع الدراهم ما كان لعبه. باغي تربح بالهو. لا بالهي. يا ودي جبد الزعبوله. يما لا حكمت والولد. سمحوني في شقاكم. دراهم راني دايرهم شوية بعيد مع الشفاره والخيان، وعلى بالك في la Suisse يرجفوا الدراهم. قلت انا نبعدهم شوية. شوف بسم الله الرحمن الرحيم. تقول كانوا في كوشة. حرز لا حرقوا. سي قاسي محسوبة زينيتك. كيفاش؟ خلصت عام ولا عامين نعطيه لك في دقيقة غيقول لي شتا راه كاين في المقريش. كون حاجة حامية. قهوة ولا لاتاي؟ capitaine نتاع عامين ميزي في. ما عندكش courage اخويا. يا انا كنت دايرك عمامه فوق الراس، ساعة انت اخويا لا صباطي تمشوا به الناس. الي نقول قهوة je m'en fous. سعودات اعطيه المكتوب اللي كتبه له ربي. ها. خدمة عام راه خديتها في دقيقة. ها. لا عطاك لا تحت الجبل يتطير. وحرر دراهمك. ومن اليوم خدام عندي ياه. صح سيبها خلاص يا اخي ما غلطش. الله يجعل كل يوم هكذا. لو كان عرفتك بكري. حنا الناس تاع خير اخوي. انا نكون في جرتك. يا ودي هذه كاع ما تقولهاش، انا النوبة الاولى من شتك دخلت في قلبي. يون 2 3 4 يخص يون. انت هو ال TVA. قول لي هذا رزقك ولا كريهة؟ يا سي قاسي، راك مع الشركة القادرات. تصنع القدور. كنت حاسبك petit suisse وطرنت كبير suisse. يا ولد بلادي، نخبرك ونفهمك، في هذا البلاد مني انا وقطع لي ياسس. لماذا لا تستثمرهوش لبلادنا؟ منا على شهرين ان شاء الله يكونوا في مطار غريس. في ال vacances نركب على غريس بانكس، من بعد دبروا العزاز كاع. يا سي قاسم، اسمح لي مانيش لاهي بيك. الله يحسن العون. الكبيده تعيش شعلت فيها جمرة قلبو.